سيادنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. سيادنا المتتبعين قناة ايموبيلي تازي، في واحد العرض جديد من مدينة حد السوالم ديال الشقة اللي جات في الطابق الثالث. بسم الله وتوكلنا على الله. l'entrée ديال الشقة هو هذا. الشقة كتوفر على جوج غرف وصالون، حمام، بلاكار، الكويزينة équipée، finition ديالها ممتاز. على بركة الله كندخلوا للصالون. هذا هو الصالون. هاد ال meuble R plus 3 مازال متوفرة عندنا. هاد الشقة هادي اللي جبنا لكم اليوم في المساحة ديالها متوسطه 54 متر مربع، finition ممتاز، اللهم بارك. كنمشيو للحمام الرئيسي. الغرفة الأولى بالبانكو ديالها، بلاكار، هذا هو البالكو. عندنا ال placard، finition ممتاز، البيبان ديال العود كيف ما كتشوفوا معنا. الشقة رائعة، اللهم بارك. ندخلوا للغرفة الثانية. كنمشيو la cuisine. la cuisine فيها بانكو جاهزة بالبلاكارات ديالها، فران، la houe كيف ما كتشوفوا معنا، اللهم بارك. شقة ممتازة جات في الطابق الثالث، هي اللي باقا متوفرة عندنا في هذا ال meuble هذا. finition ما شاء الله، اللهم بارك. الشقة جات في الطابق الثالث، كتوفر على جوج غرف وصالون، حمام، بلاكار، الكويزينة équipée، جوج ديال les balcons. الشقة مشمشة قريبة للمرافق العمومية، الطريق الرئيسية، كلهم كتوفر عليهم هاد الشقة هادي. ال meuble R plus 3، هاد الشقة اللي باقا متوفرة عندنا في هاد ال meuble هذا. المساحة ديال 54 متر مربع، الثمن ديالها 38.5 قابل للتفاوض. اخواني اخواتي، ما تنساوش تدعموا القناة، ديما يجي لكم الجديد من مدينة حد السوالم. السلام عليكم ورحمة الله.